بص يا خالو، دلوقتي انا شفت على الفيس فيديو كده، في ست بتقول كلام كده غريب، انا مش فاهمه، مش عارفه افسره. ممكن تفسرولي؟ دي الإعلامية الجليلة بسمة وهبي. لما طلعت قالت رسالة كده، والرسالة دي متوجهة ليكوا للأطفال اللي ما بيذاكروش، اللي زيك كده، اللي تعبين وتعبين المدرسين بتوعهم وتعبين. وما معناها ايه بقى؟ شوف بقى الكلام ده كده موزون ومتكلف يعني. بص بقى بتقول ايه الأستاذة بقى. הממשלה שלכם هنطلع الشراخيم עכשיו على الشخاف. מחפש اللي هتمسك المحابس ביטחון. عريانة. בתים רונים هنجيب لك فريق التيم بتاع أورين הכאוס. وهنكيسهولك. عارف هنعمل فيك ايه تاني؟ هنعلقك من لغاليغك. לא רק عارف ورقك؟ מולדת هنهريها لك قرص. بس ده كان كلامها. لو ما ذاكرتش شفت هنحطك على الخازوق وعلى الخابور وعلى كل حاجه. هتذاكر مش هذاكر؟ ذاكر. هتذاكر مش هذاكر؟ ذاكر. يلا سلام عليكم.